اللي بنحتاج يكونوا موجودين. So we identify, you know what? We need our best leaders. We need somebody to come in that has the charisma, that has the knowledge, that motivates people. We need to bring in our best leaders into this group. فبنقول بتعرفوا احنا بنحتاج نحط افضل القاده اللي موجودين عندنا، بنحتاج شخصيات كاريزميه ياثروا على الناس، يعرفوا كيف يحفزوا الاشخاص، فهذا كله احنا بنقرره وبنحاول نحط الشخص المناسب في المكان المناسب. Remember, these are just examples. It depends. Every plan is different. Every need is different. ومثل ما قلنا من قبل هذا الشيء كله امثله، هي امثله، ولكن بالاخر هو يعتمد على انت فعليا شو بتحتاج بالحاله. Perhaps we need facilitators, negotiators. يمكن حنحتاج ناس اسمهم ميسرون، ممكن نحتاج مفاوضون، ناس يفاوضوا بحالات معينه على حسب. Perhaps these changes will require for us to bring labor labor representatives, right? And it may require, because of the changes, some new negotiations. This is just an example. يعني مجرد أمثلة، يمكن نحتاج شخص يتواصل عن بالنيابة عن الموظفين، ممكن تحتاج شخص يتفاوض على أمور معينة. Perhaps we need to bring in some researchers. ممكن نحتاج باحثين، ناس يبحثوا لنا that'll go out into the field and also within our own staff to sit down with them, ask questions, do interviews, identify the roots, the true root of the problem. يمكن هاي الباحثين نبعثهم على الميدان يروحوا يجمعوا لنا معلومات، يعملوا مقابلات مثلا مع الناس عشان يلاقوا الأسباب الجذرية للمشاكل اللي موجودة عندنا. فعلى حسب الحاجة بنوفر هدول الناس. We will also need someone that will be able to keep track and write the developments of this plan as we go along. Someone that has the capability to clearly express in writing the plan that's being developed. حنحتاج ناس كتاب أو موثقون، يعني ناس بيوثقوا الأمور اللي إحنا عم نتوصلها والأشياء اللي عم نجمعها، فهذا دور بحد ذاته، لأنه بدك شخص يوثق لك أو أكثر من شخص يوثق لك كل ما عم نتوصل له. We need to have people in this committee that when things are being brought up, the way their mind operates is they're already thinking, okay, what are we going to need? How much is this going to cost? Okay, we're going to need this. You know, we're going to need new equipment. So we can start to identify the true financial resources that will be required for this. Because remember, this is one of the biggest failures that organizations make. They underestimate. ممكن نحتاج الناس الماليين اللي هو عقله بفكر بس بالمال، احنا عم نحكي كلام نقول نحتاج كذا وكذا وهو عم بفكر ايوه هي حتكلفنا هالقد وحتكلفنا هالقد، فشايف كيف احنا هون عم نفتش على الادوار الحقيقيه، بتتذكروا قالكم انه هذا هو السبب فشل المنظمات، لانه في امور معينه ما باخذوها بعين الاعتبار، فلما احنا ناخذ كل الامور هاي بعين الاعتبار ونوفر الادوار المناسبه، هذا هو اللي بيساعدنا ننجح. We want to bring in the people with the necessary skills, knowledge and expertise. فإذا احنا بدنا نوفر الأشخاص اللي عندهم المهارات الضرورية اللي احنا محتاجينها، المهارات والخبرات اللي احنا محتاجينها. Now you notice I emphasize that, right? I usually do this when I emphasize like that. فبتلاحظوا هو لما يركز على نقطة بضل ما يهز براسه بهالطريقة. The reason I do this is because there's so many political interference when we do some of these things. هو بضل يركز على هاي النقط لأنه إحنا عم نقوم بهاي العملية وعم نختار الأدوار وعم نمشي على الخطوات، بيكون في كثير تدخلات سياسية داخليا، يعني داخل الشركة مصالح معينة لأشخاص ممكن يوقفوا بطريقنا، ممكن يقبلوا ما يقبلوا، يعني الموضوع ما بيمشي دائما بكل سلاسة. You start having people going to their bosses and saying like, hey, I want to be on this committee. This will look good on my CV, you know. بيجوا ناس مثلا بيروحوا بيسمعوا من مديرهم انه في مشروع فلاني عم بيصير، بيقولوا له انا بدي تحط اسمي بهذا المشروع لانه انا حستفيد، السي في تبعي حيصير قوي، سيرتي الذاتيه حتصير قويه، هون بتلاقي مصالح شخصيه دخلت بالموضوع. That one person may be the reason for an unsuccessful plan. ممكن هذا الشخص الوحيد، هذا الشخص الواحد اللي عم بيعمل هيك شيء يكون هو السبب فشل الخطه بسبب الشيء اللي عم يعمله. When they came to me and they said, hey Rich, we want you to put this together. لما هو اجوا لعنده قالوا له ريتشارد بدنا اياك تحط يعني تحضر الموضوع. First thing I tell them I was like, okay, I choose the people. أول شيء بيجوا بقول لهم أوكي أنا بختار الناس، لأنه هو بده يحط الشخص المناسب في المكان المناسب.
And they'd be like, oh, why Rich? You know, we have some really good people. You know, yeah, I know so-and-so's brother-in-law and all these other things, right? فأول ما يجوا يطلبوا منه يعمل يعني استراتيجية أو برامج من هذا النوع على طول بقول لهم أنا بدي أختار الناس. بيقولوا له ليش؟ بس إحنا عندنا ناس كثير مناح وكفؤين، عندنا أخو الشخص الفلاني وابن عم الشخص الفلاني. Yeah. Sometimes they tell me like, well, you know, who do you want to pick? You leave that up to me. You want this to be successful? We need to pick the best people at this. فهو دائما بيقول إنه بدكم الموضوع يشتغل صح وينجح صح، اتركوا الموضوع علي. إحنا بدنا نختار أفضل شخص للمكان اللي هو بده ينحط فيه. Does that make sense? منطقي الكلام؟ There's always internal politics everywhere, anywhere you go, especially in the U.S. government. هو عم بيقول لكم انه على ارض الواقع وكلنا عارفين دائما بيصير الامور يعني ما بتمشي بالطريقه لانه هذا افضل شخص، ولكن في اعتبارات ثانيه تتاخذ. Sometimes I wasn't very popular because I was very clear, okay? But this is the way I looked at these things. مرات يعني هو بيكون الشخص اللي الناس ما كثير بيحبوه لانه هو كثير واضح وستريت يعني. ولكن لازم نشتغل بهالطريقة. If I allowed myself to fall in this trap of bringing people that are they get along with certain people and so forth and so on, and then the plan fails, it's a reflection on who? It's a reflection on me. إذا هو سمح لحاله إنه خلص يمشي مع الموضوع، أوكي ويجيب هذا لأنه الشخص الفلاني بده إياه ولأنه هو بده يجي وما بعرف شو، بالآخر حينعكس على الخطة، الخطة حتفشل ما حتنجح، وبعدين مين الملام؟ هو الملام لأنه هو مسؤول عن الخطة، فلأنه مسؤول عن الخطة لازم ياخذ مسؤولية إنه يضع الشخص المناسب في المكان المناسب. I emphasize